كنت وريتكم قبل كده الجهاز اللي بيخلي الكار بلاي والاندرويد اوتو وايرلس، بس دلوقتي بقى هوريكم الاجهزه المختلفه بقى والمتطوره عشان اوريكم قد ايه الموضوع جامد. مبدئيا عندك اول جهاز وده بس دوره انه بيخلي لك الكار بلاي والاندرويد اوتو وايرلس. الموضوع بسيط، هتكونكت الجهاز على العربيه بلوتوثك وعلى طول الكار بلاي بقى وايرلس، والكلام ده انت بتعمله اول مره بس، بعد كده انت يا دوبك بتدور العربيه الجهاز اوريدي كونكتد. ثاني جهاز بقى متطور شويتين، بعيدا انه بيخلي لك الكار بلاي والاندرويد اوتو وايرلس، هو كمان ممكن يشغل لك اي حاجه من الاب ستور، يوتيوب بقى، نتفليكس، بس ما رشحش قوي نتفليكس يعني. وانت حرفيا عندك تابلت ممكن بكل بساطه تفتح الاب ستور وتعمل اكونت للجهاز وتنزل بقى اي حاجه انت عايزها، لعبه بقى، اب، تطبيق، اي حاجه انت نفسك فيها موجود. والجهاز ده فيه انواع كتير بجيجاهات ورامات وهرتز مختلفه انت واحتياجاتك. ثالث جهاز بيخلي اي عربيه فيها ميرور لينك او كاربت لينك بس ما فيهاش كار بلاي واندرويد اوتو، بيخلي فيها كار بلاي واندرويد اوتو وايرلس، زي مثلا عربيات بايك فيها المشكله دي. واخيرا لو انت جاي فيش من بره اندرويد، برضه في جهاز بيخلي فيها وايرلس كار بلاي واندرويد اوتو. لو في حاجه روشه قوي انك ممكن تشغل حاجتين في وقت واحد، يعني مثلا جوجل مابس ويوتيوب. هو الجهاز ده من كار اي بوكس، والمكان ده هو الوكيل الوحيد ليه في مصر، وكمان بيديك ضمان 6 شهور وفي افتر سيلز سبورت، عشان اي حد عايز يشتري بايك يو 5 بلس وخايف مشكلتك اتحلت اهي.